رواية درامية. فتحت الجلسة. القضية رقم 1. القضية جاهزة يا فندم، وجلسة النهاردة مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل. سيد الرئيس، حضرات المستشارين، ليس في الدنيا أخطر من الإنسان عندما يضل الطريق ويسقط وتسقط معه كل المثل وتنهار معه حصون الأخلاقيات وصرح العادات والتقاليد، فيحطم كل ما حوله ويحطم نفسه ويصبح هو والحيوان في مرتبة واحدة. حيوان خطير يعرف كيف ينافق، يداهن، يحاور ويداور، يحقد، يتنكر، يكذب، يتربص، مرتكبا الجريمة بمهارة ودهاء كي يفلت من قبضة القانون ويهرب من سطوة العدل. ولكن هيهات هيهات أن يفلت، فالحق أبلج والباطل لجلج. والآن بعد أن انكشف المستور وانفضح أمره، ها هو ذا يقف مذعورا خلف هذه القضبان، وحبل المشنقة يتأرجح أمام عينيه، فينهار في صمت ويذوي في حسرة. لن أطيل على حضراتكم حفاظا على وقت المحكمة الثمين، وسأدع فصول المأساة هي التي تتحدث عن نفسها. وتبدأ حينما صعدت السيدة أنصاف عبد المتعال القاطنة في الشقة رقم 1 بالدور الأول من العقار مسرح الجريمة، وذلك كي تذكر صديقتها السيدة زكية عبد الدايم مالكة العقار والتي تقطن في الشقة التي تعلو شقتها بالموعد الذي كانتا قد اتفقتا عليه من قبل، لتخرجا سويا لشراء بعض الأشياء من السوق المجاورة. ولكنها وجدت باب شقة السيدة زكية مفتوحا على غير العادة، فأخذتها الدهشة. يا أختي، هي الست زكية سايبة باب شقتها مفتوح كده ليه؟ دي عمرها ما سابته مفتوح. عجيبة، لما أخش وأشوف إيه حكايتها. ست زكية، يا ست زكية، ست زكية. يا أختي، هي ما بتردش ليه؟ يمكن مش في الشقة، لكن مش معقول تكون خرجت وسابته مفتوح. الله، إيه ده؟ ده صوت فوكس بيهوي. يا ترى ماله ده كمان؟ فوكس، فوكس، انت فين يا فوكس؟ ده جوه المطبخ، لما اخش واشوف. يا مسطي، دي الست زكية بتلقحها على الارض ودماغها مفشفشه، دي مقتوله. الحقوني الحقوني يا ناس، الست زكية انقتلت، الست زكية. كمل يا دمران أفندي. والجثة لسيدة تبلغ من العمر 67 وتدعى زكية جاد عبد الحميد. وجدت ملقاة على وجهها وسط بركة من الدماء المتجمدة على أرض المطبخ. هذا وقد لوحظ وجود كسور مضاعفة في عظام الجمجمة من الخلف، كما عثر على يد هون ملوثة بالدم على بعد نصف متر من الجثة، مما يرجح أنها كانت أداة الجريمة. لذا نأمر بتحريزها وتحويلها إلى المعمل الجنائي لرفع أي بصمات قد تظهر عليها. هذا كما نأمر بنقل الجثة إلى مشرحة المستشفى الأميري مع استعجال تقرير الصفة التشريحية لمعرفة أسباب الوفاة. خلاص يا فندم، سيادتك انتهيت من المعاينة؟ أيوة يا حضرة الضابط. الله، إيه الصوت ده يا حضرة الضابط؟ ده كلب صغير بتاع المجني عليها في الأوضة التانية، بيقوي كأنه بيعيط تمام. بس غريبة يعني إن الكلب ده ما هاجمش مرتكب الحادث. أصله كلب صغير، كلب لولو مش بتاع حراسة. بس يا فندم الواضح من المعاينة إن المجني عليها هي اللي فتحت الباب للجاني. مظبوط يا حضرة الضابط، بدليل عدم وجود كسر في الشبابيك أو الأبواب. أكيد الجاني كان معروف لدى المجني عليها، وعارف إن المجني عليها عندها فلوس ومساغ في الدولاب. فعلا يا حضرة الضابط، بدليل إنه كسر باب الدولاب وبعصر محتواته علشان يبحث عن الحاجات دي. وعلى هذا الأساس يا فندم هيكون بحثنا على الجاني بين الناس المحيطين والملتصقين بالمجني عليها. فعلا،
هو أكيد هيكون واحد من جيرانها، معارفها، قرايبها، أو أي شخص من المترددين عليها زي بتاع العيش، البواب، المكواجي، ويمكن بتاع اللبن. فعلا يا فندم، وأنا تحرياتي مش هتتعدى دول، بس كمان الصورة هتوضح لنا أكتر لما سيادتك تاخد الأقوال. معلش يا ست أنصاف، احنا اسفين ومقدرين موقفك. يا سعادة البيت، هي 10 يوم، دي 20 سنة. الست زكية ما كانتش بالنسبة لي صاحبة البيت، دي كانت زي أختي الكبيرة تمام. الله يرحمها، راحت ضحية الطمع. راحت ضحية الطمع؟ انتي تقصدي تقولي ايه يا ست أنصاف؟ أقصد أقول يا سعادة البيت إن اللي قتلها البني آدم الطماع اللي كان حاطط عينيه على كل اللي بتمتلكه الست زكية الله يرحمها. طيب مين بقى اللي كان حاطط عينيه على كل ما يخص المجني عليها؟ هو في غيره يا حضرة الضابط؟ المخفي اللي ما يوعى يتهنى باللي سرقه من دولاب الهدوم من فلوس ومساق. هي المرحومة كان عندها شوية. يعني يطلع مين ده؟ الزفت اللي اسمه حمدي أخوها، شقيقها، ابن أمها وأبوها. لكن تقول إيه بقى على طمع الدنيا بعيد عنك؟ يعني أنت يا ست أنصاف متأكدة إن اللي ارتكب الحادث هو أخو المجني عليه؟ أمال هيكون مين غيره؟ الست زكية طول عمرها كانت ست أميرة تتحط على الجرح يطيب، والناس كلها كانت بتحبها وتعزها. طب دي بقالها في الحتة 40 سنة ما حدش سمع لها حس. عمرها ما زعلت من حد ولا حد زعل منها. خسرتك يا ست زكية يا طيبة يا أميرة. طيب انت بقى شفتيه وهو بيرتكب الجريمة، او يعني على الاقل شفتيه وهو طالع شقة المجني عليها او نازل منها يوم الحادث؟ الشهادة لله لا ما شفتوش، لكن سمعته هو بيتخانق معاها ويهددها بالقتل. هددها بالقتل؟ طب هددها لها ايه وامتى يعني؟ في يوم كده العصرية من مدة شهر، كنت مع الست زكية قاعدين في شقتها على الكنبة اللي في الصالة بنشرب فنجانين قهوة، وشوية وجرس الباب رن. قمت فتحت الباب، لقيت قدام مني أخو الست زكية حمدي. راح داخل وقايل للست زكية: ازيك يا اختي وازاي صحتك؟ ازيك انت يا حمدي؟ اقعد اتفضل. لا ده انا مستعجل، انا بس جايلك في كلمتين وهنزل تاني بسرعة. خير يا حمدي؟ ما هو انا اوعى تكون جاية عشان تستلف فلوس زي عوايدك. ما هو لا ممكن يا حمدي اديك فلوس واحنا لسه في نص الشهر. انا سايبالك ايجار البيت الصغير تاخده انت، تبقى عايز ايه تاني؟ يا اختي انا مش عايز فلوس ولا حاجة، كتر خيرك، انت جمايلك مغرقاني. لا جمايل ولا حاجة يا حمدي، انت برضو اخويا. صحيح انت تلفان وايدك مخرومة والمكيفات والطريق البطال اللي انت ماشي فيه مش مظبوط، لكن برضو اخويا وبحبك، وبدأ ربنا انه يهديك ويصلح حالك. متشكر يا زكية، وانا عارف كده. مش انت اختك كبيرة زي امي تمام، وقلبك كبير وحنينة وكلك عطف. اهدى كله. قول لي بقى انت عايز ايه بالظبط؟ لا هي مسألة كده يعني، قصدي يعني هو انت ما علمكيش؟ لا في ايه؟ طب باركيلي بقى. الف مبروك، بس على ايه؟ مش ايمن ابني بقى في سنة 3 كلية التجارة، يعني نجح السنة دي. ما انا عارفة. تصوري بقى خلاني خطبت له. تخطب له؟ زميلته في الكلية. عجايب، تخطب له هو لسه تلميذ؟ ما هو اصله بيحبها والواد مخه هيطير، وانا خايف عليه لحسن يسقط. طبعا طالع لابوه يعني زيغه من بدري. اما انت يا زكية عليكي كلام. بس والله اهلها ناس طيبين وابوها غني، البت هتورث من ابوها عمارة 10 ادوار. ياه، دول ناس مبسوطين بقى. اما انا لحقت وخطبت له ليه؟ يلا على خيرة الله. بس اهل العروسة طالبين طلب واحد بس دلوقتي. طالبين ايه يا اخوي؟ طالبين يا ست شقة فاضية مكونة من 4 أوض عشان يبدأ أبوها من دلوقتي يفرش الشقة. ما الحكاية كلها 2 سنين ويتخرجوا، وبعد التخرج هيتجوزوا على طول. بس انت هتجيب لهم شقة 4 أوض منين؟ طب دي محتاجة خلو ورجل مش أقل من 15,000 جنيه ويمكن أكتر. ده ما هو البركة فيك برضه يا أختي. البركة فيا ده إيه؟ لا ما تتخضيش كده، ما أنا مش هطلب منك فلوس. أمال تقصد إيه بالبركة فيا؟ أنا قصدي لقيت حل كويس قوي، ومفتاح الحل ده في إيدك أنت. في إيدي أنا؟ لا أقصد في شقتك. شقتي؟ يعني إيه؟
اصل شقتك بقى زكية 4 اوض وانت وحدانية، فانا لقيت لك شقة اوضة وصالة محندقة ولذيذة ودمها خفيف. فقلت بقى ايه، تنقل انت في الشقة دي وتسيب الايمن الشقة بتاعتك دي. ها قلت ايه؟ قلت بلاش لف ودوران ونصب يا حمدي، وروح العب بعيد عني. اوعى تحسب اني خلاص كبرت ومخي فوت، انا مخي يوزن 10 زيك. زكية يا اختي ناقص عمر ديل الكلب ما ينعدل ابدا. وايه لازمة الغلط ده بقى؟ هو انت فاكرني عبيطة؟ ده انا بجاريك يا نصاب في الكلام. الله الله. وابنك ايمن كان عندي من يومين وزهقان من البيت ومن عمايلك السودة في امه، والواد مصمم يسافر بره اول ما ياخد شهادته على طول. يا زكية انا دلوقتي انت نصاب عايز تلهى في الشقة، هتعملها بنسيون هتاخد فيها خلو ورجل. اخصى عليك، ما يتمرش فيك ابدا جاي تلعب عليا. انا مش بلعب عليكي، البيت ده بتاعي، انا وارثه من ابويا. ما انت بعتهولي. انت استغليت ان كنت عايز فلوس واشتريتيه برخص التراب. ما حدش كان ضربك على ايدك. انت استغلاليه نصاب. اخرس اطلع بره. كنز الفلوس على قلبك، هتوديها فين؟ هتاخديها معاك الاب؟ بقول لك اطلع بره يا نصاب. انا طالع، بس اعملي حسابك انا هرجع لك تاني، والشقه دي لازم هاخدها، وان رفضتي هقتلك. ايه تقتلني؟ هدشدش دماغك بايد الهون. يعني انت يا ست انصاف سمعتي حمدي اخو المجني عليها بيقول لها حدشدش دماغك بايد الهون؟ ايوه يا بيه، وما فيش غيره هو اللي قتل الست زكية. قبضت على حمدي اخو المجني عليها المتهم بالقتل؟ لا يا فندم، لسه هربان والبحث ما زال جاري، لكن احنا مضايقين عليه الخناق ولازم هنقبض عليه في اقرب فرصه لما يظهر علشان يبيع المساغ اللي سرقه. يعني انتوا عاملين مراقبه مشدده على الصاغه؟ ايوه يا فندم. وتسمح لي دلوقتي ادخل لسيادتك زوجة حمدي، اصلها منتظره بره مكتب سيادتك وعاوزه تدلي باقوال. طب خليها تخش حظها. حاضر يا فندم. اتفضلي. قربي. انا منيره يا سعاده البيه مرات حمدي، يعني اقصد مراته من 3 أشهر، كنت مراته يعني ايه طلقك؟ ايوه يا بيه. ما هو تلفان ولايف اليومين دول على واحده وعايز يتجوزها، اصلها معاها قرشين، اصله عاوز يعمل معاها مشروع بنسيون. مشروع بنسيون؟ ايوه يا بيه، بني ادم طماع وعاوز يعمل اي مشروع بس من جيب غيره. ازاي بقى؟ الست اللي هيتجوزها معاها قرشين بس شقتها صغيره اوضه وصاله، فراح يقنع اخته عشان تنقل في الشقه الصغيره وياخد هو الشقه الكبيره ويعملوها بنسيون، وطبعا الست مراته هي اللي هتأسس البنسيون بالفلوس اللي معاه. لكن ده هو كان عايز الشقه علشان ايمن، مش كده؟ دي لعبه يا بيه، ما دخلتش دماغ اخته فقتلها. انت متاكده ان هو اللي قتلها؟ ايوه يا بيه، بدليل حاجه واحده. ايه هي؟ بعد الحادثه بساعه وقبل ما يختفي ايمن، قابله خارج من دكان بقال، فطلب منه 5 جنيه عشان يشتري كتاب، فراح مدخل ايده في جيبه وطلع رزمة ورق بنكنوت وراح مديله 20 جنيه مرة واحدة. عمره ما عملها يا بيه، وعمره ما كان معاه فلوس بالشكل ده طول عمره مفلس، القمار خارب بيته. يعني عاوزة تقولي انك بتتهم يا حمدي بارتكاب الجريمة؟ ايوه يا بيه، هو اللي عملها مفيش غيره. يا ناس حرام عليكم، هو انا اقدر اقتل قطه؟ طب لما انت ما قتلتش يا حمدي هربت ليه؟ كنت خايف يا بيه، اتهيأ انكم هتمسكوني فهربت لغايه ما تمسكوا المجرم الحقيقي اللي عملها. حمدي ما تحاولش تنكر، الجاره المدعوه انصاف وطليقتك منيره قرروا انك انت مرتكب الحادث. منهم لله، ظلمه عايزين يودوني في داهيه ظلم يا بيه. وانت مش هددت انك هتكسر دماغ المجني عليها بايد الهون؟ ايوه يا بيه، بس ما حصلش. طيب تقدر تفسر لنا بقى الفلوس اللي كانت معاك بعد ارتكاب الجريمه جبتها منين؟ لا يا بيه، دي كانت معايا قبل الحادثه ب3 أيام. منين؟ كسبتها من السابق. انه سابق؟ اللي كان قبل الحادثه ب3 أيام. حتى سألوا حسنين ابو المعاطي. مين حسنين ابو المعاطي ده؟ ده ابن خالتي يا بيه، وكان شريكي في التذكره اللي كسبت. كنا لاعبين على الحصان غندور. بس انت يا حمدي. انا مظلوم يا بيه، والله العظيم مظلوم. حتى سألوا حسنين ابو المعاطي، اسالوا ابن خالتي يا بيه. يا بيه انا مظلوم والله. طب ايه رايك يا حسنين في الكلام اللي قاله حمدي ابن خالتك؟ مظبوط يا بيه، اصل هو دايما كان بيستلف مني، لكن في اليوم ده ما طلبش سلفه، لكن طلب مني اشترك معاه في تذكره على الحصان غندور. طيب وانت بتلعب سبق يا حسنين؟ لا يا بيه، لكن دي كانت اول مره في حياتي، وهتكون ان شاء الله اخر مره،
دي جابت لي مصايب. ازاي بقى انت كسبت؟ اولا مراتي زعلت مني وكانت خناقه كبيره وكانت عايزه تسيب البيت. اصل اتاخرت يومها بره لغايه نص الليل، وكمان عرفت اني رحت السبق. وايه كمان؟ اني جيت النيابه وبتاخدوا اقوالي، وهي دي يا بيه شويه. ده انا عمري ما دخلت قسم، لكن انا اللي استاهل اني سمعت كلام حمدي ومشيت معاه. طيب تعتقد ان حمدي هو اللي قتل اخته؟ لا يا سعاده البيه، لا، حرام. حمدي لا يمكن يقتل اخته ابدا. هو صحيح ماشي في طريق بطال، لكن قلبه رهيف، ما يقدرش يشوف الفرخه وهي بتدبح. امال يعني تشك في مين؟ انا اشك في الضو. مين الضو ده؟ ده بواب، كان في بيت المرحومه بنت خالتي، وبعدين طردته بعد ما اتخانقت معاه. اصله قل ادبه وهددها بالقتل. طب تقدر تقول لنا ايه اللي حصل بالظبط؟ انا في يوم كنت بزور بنت خالتي المرحومه زكيه، فلقيتها بتقول له: وبعدها لك بقى يا راجل انت. ايه بس الحكايه يا ست زكيه؟ هو انت مش عايز تسمع الكلام ليه؟ كلام ايه بقى؟ انا مش قلت لك 100 مره لازم تكنس السلم على الاقل مره في الاسبوع؟ انا مش عايز اقول لك زي المفروض 3 مرات. 3 مرات؟ ليه؟ تكونيش فاكراني عم اشتغل في السخره؟ جرى ايه يا ضو؟ انت بتتريق عليا؟ ما هو انت لا مؤاخذه عم تتكلمي كلام مش مظبوط. ده افترا دي. تكونيش فاكره انك شرياني؟ طب ايه لازمه التلبيخ ده في الكلام؟ اعمل ايه اذا كنت انت كمان عم تلبخي في الكلام؟ لا، ده انت راجل لسانك طويل. انا برضيك اللي لساني طويل يا وليه. هو بتقول لي وليه؟ طب والله ما انت قاعد هنا في البيت ولا دقيقه بعد كده. وتفضل بقى مع السلامه من غير ما ترود. انا مش عايز اقعد ولا اشوف خلقتك. اديني حسابي. مالكش حساب عندي. لا، فوق يا وليه وشوف انت عم تكلمي مين. ده انا الضو اللي كانت الديابة في الجبل هتخاف مني. الكلام ده تقوله هناك في بلدكم ومفيش ولا مليم ومع السلامة. وريني هتعمل ايه؟ لا، ده انا هعمل واعمل. ده انا هكسر دماغك وهاخد روحك بيدي. يعني الضو هدد المجني عليها بالقتل وقال لها انا هكسر دماغك؟ ايوه يا سعاده البيه، واكيد هو اللي قتلها، لانها فعلا طردته من غير ما تديله بقى حساب. طب وعقتلها كيف يا ناس وانا لسه توتي راجع من المستشفى؟ انت كنت في المستشفى يا ضو؟ ايه يا سعاده البيه، عم اعمل عمليه المصران الاعور. طيب امتى دخلت المستشفى؟ من جمعه يا بيه، ولسه توتي خارج النهارده من المستشفى. يبقى عقتل الست زكيه كيف وانا في المستشفى؟ ممكن جدا تكون هربت من المستشفى وارتكبت الجريمه ورجعت تاني. يا بيه ما حصلش. هو انا كنت اقدر اروح ولا مؤاخذه دورة الميه؟ ده أنا كنت هلكان وما كنتش أقدر أقوم واصل. لكن يا ضو يا سعادة البيه أنا مظلوم. واسأل حضرتك الدكاترة في المستشفى عشان تتوكد إن كنت ما أقدرش أقوم واصل. طب لما أنت بقى ما قتلتش المجني عليها، يكون مين بقى اللي ارتكب الجريمة؟ أقول لك مين يا بيه اللي أنا كنت شاكك فيه؟ مين يا ضو؟ الست انصاف. الست انصاف مين؟ جارة الست زكية اللي ساكنة في الشقة اللي تحتيها ولا مؤاخذة. انصاف؟ طيب ايه يعني اللي خلاك تشك فيها وتتهمها؟ اصل يا بيه انا في الاصل كنت ابن الليل. ايوه، عندنا في البلد. وابن الليل يا بيه كما الثعلب لا مؤاخذه. عايشين من المكر والغدر عايشوه على بعد كيلو. وانت بقى شفت الغدر؟ ايوه يا بيه، شفته في عينين الست انصاف ولا مؤاخذه. شفته بقى ازاي يا ضو وامتى؟ انا في يوم طلعت للست انصاف عشان اوسطها. وتوسطها في ايه؟ في انها تتكلم مع الست زكيه عشان تسود لي اجره الشهر. ما هي صاحبتها بيه. كويس، وبعدين؟ قلت لها حياة النبي يا ست انصاف انا قاصدك في خدمه. خدمه ايه يا ضو؟ انا تحت امر. عاوزك تكلمي لي الست زكيه عشان تزود لي ماهيتي كده 3-4 جنيه. الا دي يا ضو، الست زكية مش هترضى أبدا. وليه يا ست انصاف ما ترضاش ليه ولا مؤاخذة؟ ما انت عارفها يا ضو، حريصة حبتين في مسألة الفلوس. يا ساتر يا رب، هتوديهم فين؟ طب دي ست كبيرة وزي ما يقولوا الكفن ملوش جيوب ولا مؤاخذة. دي عندها الفلوس كوام. هم فلوس وبس؟ امال ليه كمان؟ طب دي عندها شوية صيغة ذهب وألماظ. صدق لما بشوفهم قلبي بينزل في رجليا وما اقدرش ابلع ريقي. اصلهم ايه يجننوا، وهي كنزاهم ولا بتتمتع بيهم ولا حاجه. ايوه، لغايه ما يجي واحد من ولاد الليل ويهفهم منها. يا خبر، ده كان يهيص. طب
ما تعمليها انت يا ست انصاف. اعمل ايه يا ضو؟ فيهم منها. يا ريت. يا راجل ما تقولش كده، زكية برضو صاحبتي. انا هي هتعيش اكتر معاشات الصح اللي هيتمتع بيهم الحريم اللي زيك اللي لسه في عزها ولا مؤاخذة. لكن تقول ايه بقى على الحظ؟ يعني انت ضو بتشك تكون انصاف هي اللي قتلت المجني عليها علشان المساغ؟ ده هي اكيد يا بيه، دي عينيها كانت هتفط من راسها لما كانت بتجيب سيرة الذهب والألماس. يعني سيادتك يا فندم عايز نقبض على انصاف؟ ايوه حضرتك الظابط. طب حمدي والضوء افرجت عنهم؟ اصل حضرتك الظابط منوعات افرجت عنهم الراديو بالضمان الشخصي لان الجريمه مش ثابته في حق اي واحد فيهم. ازاي يا فندم؟ ثبت ان الفلوس اللي كانت مع حمدي كان كاسبها من السبق، وان كان مع حسنين ابن خالته ساعه ارتكاب الجريمه. وكمان ما فيش حد لمحه في منزل مجني عليها ولا بالقرب من يوم الحادث. كل اللي ضده شهادة الجارة أنصاف، ودي طبعا مش كفاية، وأظن دلوقتي تقدر تقول عنها إنها شهادة مغرضة علشان تبعد الشبهة عنها، لأن الضوء بيتهم. يبقى فعلا مش حمدي مرتكب الجريمة، لأن مفيش دليل مادي ضده. العكس، ده في دليل مادي يثبت عدم ارتكابه الجريمة. إيه يا فندم؟ بصمته طلعت مغايرة للبصمة اللي قدر الطبيب الشرعي يلتقطها من على إيد الهون أداة الجريمة، واللي بيرجح إنها تكون لمرتكب الجريمة. ده يبقى أكيد مش هو. طيب والضوء؟ ثبت فعلا إنه كان في المستشفى يوم الحادث ولم يغادره، وكمان بصمته طلعت مغايرة. يبقى جايز جدا تكون انصاف هي مرتكبة الحادث. احنا على العموم هناخد اقوالها ونواجهها باقوال الضوء. يا بيه هو ده معقول؟ تصدقوا راجل بيخرف؟ انا اقتل الست زكية؟ دي ما كانتش صاحبة بيت بالنسبة لي، دي كانت صاحبتي انا، دي 20 سنة يا بيه. بس انت كنت معجبة بالمساغ بتاع المجني عليه. معجبة ايوه، ودي فيها ايه دي؟ حاجة قيمة وجميلة وكل واحد لازم يعجب بيها. بس من كلامك مع الضوء انك كنت بتتمني تستولي عليها. الضوء قال كده؟ ايوه. ده راجل كذاب بتاع ليل زي ما كان بيقول، ما يعرفش الصداقة. انا اقتل واسرق؟ انا مش مصدقة اني متهمة، مش مصدقة ابدا ابدا يا بيه. وبرضه انصاف ما فيش اي دليل مادي ضدها، ما اعترفتش. طب والبصمات يا فندم؟ طلعت مغايرة لبصمة مرتكب الجريمة اللي على ايد الهون. جريمة غامضة وتوهتنا في بحر من الألغاز. القضية عاوزة تحريات مكثفة منك يا حضرة الضابط علشان نوصل للمجرم. فعلا يا فندم، ومن بكرة أنا هروح لمكان الجريمة وابحث وافتش وراقب، يمكن أقدر أمسك الخيط اللي يوصلنا للمجرم. طيب ومين ساكن في الأوضتين اللي فوق السطوح يا ست إنصاف؟ دول ساكنهم واحد نجار ومسافر بره بقاله سنة، عنده عقد عمل. طيب الله، ده مش صوت الكلب بتاع المجني عليها؟ ايوه يا حضرة الضابط، قاعد قدام باب الشقة بيعوي. لكن ده كان ساكت، ايه اللي خلاه يعوي دلوقتي؟ اصل في واحد طالع على السلم. الله، ما قبل كده طلع كذا واحد، اشمعنى بيعوي لما شاف ده بالذات؟ مش عارفة يا بيه. اكيد في علم. استنى عندك يا جدعان. ليه يا بيه؟ انا مظلوم يا بيه. هو انت لسه عرفت انا عاوزك ليه لما تقول انك مظلوم؟ انت مين؟ انا يا بيه. الله، الراجل ده انا شفته قبل كده. ايوه، ده اخو يوسف بتاع اللبن، جه 3 مرات اما كان اخوه عيان. وايه اللي جايبك دلوقتي؟ لا ده انا اصل يا بيه. كل مجرم بيحوم حوالين جريمته، اكيد انت مرتكب الحادث. انا؟ لا بيه لا. امال الكلب لما شافك هاج ليه؟ اكيد شافك وانت بترتكب الحادث. لا بيه لا، انا ما اعرفش حاجه بيه. كل حاجه هتبان لما نضهي بصماتك بالبصمه اللي على ايد الهون. الله، ايه ده بقى؟ دموع الندم يا سامبو ولا دموع التماسيح؟ ما اعرفش انا عملت كده ليه يا بيه. بس الكلب كشفك يا سامبو، قتلت المجني عليها عشان تسرق المساغ اللي ظبطناها عندك في الدولاب. انا اصلي لمحت الصيغه وهي بتفتح الدولاب، لعب بدماغ الشيطان، جيت اسرقها لكن هي مسكت فيا وكانت هتصرخ، فرحت ضاربها بايد الهون على دماغها. انا ما اعرفش عملت كده ليه، ما اعرفش عملت كده ليه، ما اعرفش. بعد الاطلاع على الأوراق، وبعد سماع شهادة الشهود، وبعد سماع مرافعة النيابة والدفاع، وبعد الاطلاع على مواد القانون، وبعد الرجوع إلى رأي فضيلة المفتي، حكمت المحكمة حضوريا على السامبو سيد شعلان بالإعدام شنقا. رفعت الجلسة.
بسم الله. فتحت الجلسة. القضية الأولى. جاهزة يا سيادة الرئيس، وجلسة اليوم مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل. سيدي الرئيس، حضرات المستشارين، إن واقعات هذه القضية تصور لنا أن من يرتدي رداء الطاووس ويتبختر في مشيته وهو يسير بين الحسان ليصرعهن بسحر زهوه بنفسه وإمكاناته لابد أن يلتقي في النهاية بيوم الحساب، يوم الانتقام منه بيد حسناء لا تبقي ولا تذر. وحتى لا نسترسل في الحديث عن الطاووس ونبتعد عن صلب القضية، تبدأ النيابة سرد الأحداث بالفصل الأخير من المأساة. اسمي عليا الجزاز، عمري تقريبا 60 سنة، بس اللي يشوفني يقول يا دوبك قفلت 40. على فكرة أنا كنت ملكة جمال مصر من 40 سنة وقت. ما هو واضح، بس يا ريت بقى ما تخرجيش عن الموضوع. المجني عليها بنتك وعاوزك تحكي لي كل شيء عنها. الله يرحمك يا شهد، أنا لحد دلوقتي مذهولة، مش عارفة اللي حصل ده إزاي حصل وليه حصل. أنا بنتي كانت زي النسمة، كل الناس تحبها، وجوزها الأولاني والتاني كانوا بيدوبوا فيها دوب. هي كانت متجوزة 2؟ أيوة، أول واحد كان اسمه حسن بموسى، عربي، وعاشت معاه سنة. بعدها ب2 اتقابلت مع بهجت، حبوا بعض واتجوزوا. كلميني عن ظروف جوازها من حسن. شهد أول ما اتخرجت من الجامعة اشتغلت عارضة أزياء، وفي آخر عرض أزياء عملته في فندق 5 نجوم اتقابلت مع حسن. فضل يطاردها بثروته، إمكانياته، إعجابه بيها، لحد ما ميل دماغها واتجوزته. وفي يوم وبعد جواز سنة تقريبا حسن فاجئ شهد بقرار غريب جدا. وإيه هو القرار ده؟ لا تحاولين، بتسافري يعني بتسافري. حسن أنا ما بجيش بالعنف. أعمل لك إيه؟ حيرتيني يا بنت الناس، أنا أحبك وما أقدر أعيش من غيرك. خلاص عيش معايا هنا في مصر. وشغلي وشركاتي مين يديرهم؟ عندك موظفين يسدوا عين الشمس. صحيح، بس لازم أقل شيء أكون معاهم 2-3 في السنة، يشاوروني أشاورهم، نرتب الشغل. كل ده أنا ماليش فيه. شلون مالك فيه؟ انت زوجتي وهذا مالك يا بنت الحلال. المال ده مشاركني فيه 2 اللي انت متجوزهم، والولاد اللي انت مخلفهم منهم. وبعدين انا ما عنديش مانع تسافر 1-2-3 تطمن على شغلك واهلك وترجع لي تاني. لو انت معاي ال3 شهور بيصيروا 6، وهذا افضل لنا، صح ولا لا؟ ما تحاولش، انا مستحيل اسافر معاك واعيش هناك. وانا مستحيل اخليك بروحك هنا لوحدك. انا بحبك، قسما بالله بحبك. لو بتحبني بصحيح ما تحكمش رأيك وريحني بقى. المفروض انت اللي تريحيني وتسمعي كلامي وتنفذيه. انا زوجك ومن حقي. لا بقى، انا ما احبش حد يكلمني باللهجة دي، ولو مش عاجبك كلامي خلاص ننهي كل اللي بينا وكل واحد يروح لطريقه. يا شهد بقول لك انا بحبك. احبك انا عرفت ايه يا اخي؟ انت ما بتفهمش، ما عندكش كرامة. شهد اسمع، انا العصمة في ايدي، ولو صممت على سفري معاك خلاص الليلة نروح للمأذون ويتم الطلاق. وطلقها حسن، طلقها وهو حاسس انها هزمته وجرحت كرامته، ومع ذلك قعد 2 يتحايل عليها ترجع له، وهي ترفض وتهينه اكتر. عندك شك في ان حسن هو اللي قتلها؟ حسن مستحيل يقتلها، ده كان بيموت فيها. هو اللي فتح لها معرض السيارات اللي مشغلاه لحد النهارده، واشترى لها الشقة التمليك اللي اتقتلت فيها، ده غير الفلوس اللي صرفها عليها هنا وفي كل بلاد أوروبا. هو لسه بيتردد على مصر؟ هو متعود يجي مصر في التوقيت ده، واعتقد انه هنا. طيب تعرفي مكان إقامته؟ حسن بيحب ينزل في فنادق 5 نجوم وبيغيرها دايما. طيب وبهجت؟ ماله بهجت؟ ايه ظروف جوازه من المجني عليها؟ شهد الله يرحمها بعد ما اتطلقت من حسن اتعرفت على واحد مسؤول، وعرض عليها تشتغل في المؤسسة اللي مسؤول عنها. شهد وافقت بدون تفكير، لأن المؤسسة لها نفوذ كبير في البلد، وقالت لي إن النفوذ ده هينفعها في حاجات كتير. وفي حفلة كانت عاملاها المؤسسة اتقابلت شهد مع بهجت.
ازاي ما شفناش بعض قبل كده؟ ده انا بقالي سنة بشتغل في المؤسسة. ده السؤال اللي بسأله لنفسي من لحظة عيني ما وقعت عليكي. معقولة الجمال ده والشياكة والرقة دي تغيب عن عينيا سنة بحالها؟ أنا كمان بقول لنفسي إزاي ما شفتش الوسامة دي والغرور ده كله لحد دلوقتي. أنا مغرور؟ عينيك بتقول إنك معجب بنفسك أوي، وبتهيألي كمان إنك دون جوان خطير. حد كلمك عني؟ أبدا، لأن دي أول مرة أشوفك فيها. واضح إن عندك قدرة على كشف أسرار الناس، وأعرف كمان بيفكروا إزاي وبيفكروا في إيه. طب أنا بفكر في إيه دلوقتي؟ بتفكر فيا طبعا، وبتخطط علشان نتقابل مرة تانية بعيد عن المؤسسة. طب عندك مانع ننسحب من الحفلة ونروح نقعد في مكان تاني على راحتنا؟ بالسرعة دي؟ لا يا أستاذ، المسألة محتاجة وقت قد إيه يعني؟ بكرة لما نشوف بعض في المؤسسة هبقى أقول لك. أنا مش فاهم إزاي وافقتي على جوازك من حسن؟ الجواز اسمه ونصيب، وبعدين أنا ما خسرتش كتير، بالعكس أنا كسبت. كسبتي إيه؟ معرض سيارات وشقة زي القصر على البحر وشوية فلوس؟ ده غير التجربة. تجربة جوازي من حسن علمتني كتير. أنت بقى؟ أنا إيه؟ أنا سألت عنك وتأكدت فعلا إنك كنت دون جوان خطير، طاووس ومعجب بنفسه، وبيعرف إزاي يخلي الستات تقوله شبيك لبيك عبده وما بين إيديك. الكلام ده كان زمان. الدونجوانية دي انتهت وانتهى نشاطها بجوازي من آمل مراتي. عندك ولد؟ ولدين، أكبرهم عنده 7 سنين. وسعيد مع مراتك؟ كنت سعيد، بس إيه يا بهجت؟ ظهورك في حياتي قلب كل الموازين، وتأكدت من السعادة اللي بعيشها مع مراتي وهم وزيف. انت بترمي الشبك حواليا علشان تأسرني ولا بتتكلم بجد؟ أقسم لك يا شهد بتكلم جد. أيوة، بس احنا لسه ما عرفناش بعض قوي علشان تقولي الكلام ده. اللي زيك مش محتاجة وقت. جمالك ممكن يهزم أي راجل من أول نظرة ويأسره. بهجت، انت عاوز ايه اتكلم يا بهجت، بقولك ما تجننيش. عاوزاني اتكلم؟ اقول ايه؟ قول ان انت عرفت واحدة تانية وكل يوم بتقابلها، والدليل الشياكة اللي زايدة عن الحدود. انا طول عمري شيك. ما تهربش وخلينا في الموضوع. في واحدة غيري تعرفها ولا لا؟ ترتاحي لو قلتلك ايوه؟ انا عاوزة اعرف الحقيقة. الحقيقة ان لحد دلوقتي مفيش في حياتي غيرك، لكن اوعدك لو جد جديد وحبيت واحدة غيرك هقولك. انت بتتكلم بجد بقى؟ هو الجواز فيه هزار يا شهد؟ ومراتك مش هخليها تحس ولا تعرف اننا اتجوزنا. تحب جوازنا يكون على ايد مأذون بس سري، ولا جواز عرفي قدام ربنا وقدام الشهود، ولا جواز بحق وحقيقي وتعمل لي فرح ما حصلش والناس كلها تعرف؟ انت ايه رأيك؟ انا اللي بسألك، ده اوبن بوفيه واختار اللي نفسك فيه. انا كل اللي اعرفه ومتأكد منه ان انا بحبك وما اقدرش ابعد عنك لحظة واحدة. وانا كمان بحبك ومش عاوزك تغيب عن عينيا لحظة واحدة. بس اللحظة اللي هتجمعنا دي شكلها ايه؟ اختاري انتي طريقة الجواز اللي تعجبك. انا بقى عاوزة جواز بحق وحقيقي. انا لما اتجوزت حسن ما عملتش فرح لانه كان اكبر مني في السن بكتير، ما ادركتش ان الفرح مهم جدا إلا بعد جوازي منه. أنا موافق على الفرح. عاوزة شبكة ب50,000 جنيه ومهر ربع جنيه بس، و100,000 جنيه مؤخر، والفرح يكون في أكبر فندق. كل ده أنا موافق عليه، بس مراتي دي مشكلتك أنت بقى يا بهجت، مش مشكلتي أنا. عارف، بس ليه ما نفكرش سوا؟ ما أنا ما أقدرش أقول لك طلقها، بس أقدر أقول لك إن ما عنديش استعداد أبدا أبات لوحدي في العش اللي هيجمعنا. إن كان على البيات؟
طب اديني فرصة. بهجت، أنا ما أحبش حد يرفض لي طلب. خلاص، موضوع أمل ده أنا هتصرف فيه. الأهم بقى من كل الشروط اللي قلتها لك دي إن العصمة هتكون في إيدي. وليه؟ علشان أبقى حرة نفسي، وقت ما أحب أتطلق. وهو معقولة اللي يتجوز شاهد يطلقها مهما حصل؟ هو أنت مغسل وده من جنة زي ما بيقولوا؟ لا، اللي أوله شرط آخره نور يا حبيبي. ولو قلت موافق إن العصمة تبقى في إيدك يبقى مبروك عليك وعليا يا حبي. راجعي نفسك يا شهد. راجع نفسي بس في ايه يا ماما؟ مش عايزاكي تتسرعي وتحطي نفسك في مشكلة زي ما حصل مع جوزك الأولاني. جوازي من حسن علمني حاجات كتير، وده يخليكي تطمني ان جوازي من بهجت مش سلق بيت زي ما بيقولوا. انا فكرت كتير في الجوازة دي، وغير كده كمان انا بحبه. ايوه، بس حتى لو طلق مراته هيبقى مرتبط برضه بعياله، والارتباط ده ممكن يرجع المية لمجاريها بينه وبين أمل. دي مشكلتي أنا، وأنا أعرف أحلها إزاي لو حصلت. المهم أنت موافقة؟ وهو أنا أقدر أرفض لك طلب؟ ربنا يخليكي ليا يا ماما. بس ما قلتليش يا شهد، هيجيب لك شقة ولا هتعيشوا في الشقة التمليك اللي اشتراها لك حسن؟ لا، هنعيش هنا معاكي في شقتك التمليك اللي اشتراها لك حسن هدية يوم ما اتجوزني. ايوه، بس يمكن بهجت ما يرضاش. وهو يقدر يقول لي لا؟ وبتقولها لي في وشي يا بهجت؟ وما اقولهاش ليه؟ دي حقيقة ولازم تعرفيها. ممكن اعرف اللي هتتجوزها دي مين بالظبط؟ شيء ما يخصكيش. لا، ما انا لازم اعرف. تعرفي ايه؟ اعرف تزيد عني في ايه، احلى مني في ايه، عيلتها احسن من عيلتي، ثقافتها. امل، لو سمحتي بلاش تجرجريني المواضيع تافهة، وبكررها تاني. ايه اللي يريحك؟ تعيشي على ذمتي ولا اطلقك؟ لا، اتطلق طبعا، لان مش امل يا بهجت اللي تعيش في الظل وتقعد تستنى لما سيادتك تحن عليها بطلعتك البهية. خلاص يا امل، انت طالق. بالسهولة دي يا بهجت؟ انت اللي اخترتي. طب وشرف بابا لكن مبهدلك في المحاكم ومسودة عيشتك، والهيلمان اللي انت بتمتع بيه في المؤسسة ده هحرمك منه وهخليهم يطردوك في الشارع. اعلى ما في خيرك اركبي. ايه يا بهجت؟ امل نفذت تهديدها، المؤسسة اجبرتني على تقديم استقالتي. اكيد في حد في عيلتها صاحب نفوذ. عمها هو اللي شغلني في المؤسسة وفي النهاية طردني منها. انت زعلان؟ أي واحد تضيع منه وظيفة ومركز زي دول لازم يزعل. أنا مش عارف هشتغل إيه بعد كده. تشتغل جوزي. نعم. ايه وظيفة وحشة مش قد المقام؟ احنا هنهزر يا شهد. مين قالك ان انا بهزر؟ انا بتكلم بجد. انت قصدك ايه بالظبط؟ قصدي انك تتفرغ لي تماما، كل وقتك يبقى ملكي انا ما تعودتش على قعدة البيت وابقى عاطل كمان. هشغلك يا حبيبي، هشغلك. تشغليني جوزك برضو؟ مفيش فايدة. بص، احنا مش من اسبوع واحد بس افتتحنا المعرض التاني. ايوه خلاص، من بكرة يا سيدي هتكون المدير العام المسؤول عن المعرضين، ومعاك عادل يساعدك. عادل ده ما بينزليش من زور. ولا انا كمان يا حبيبي، بس انا ما اقدرش استغنى عنه. شاطر في شغله، ذكي، وبيعرف ازاي يجوز البايرة، قصدي يعني يبيع العربية اللي ملهاش زبون. ايوه يا شهد، بس المرتب مفتوح، والكلمة الاولى والاخيرة هتكون لك انت يا حبيبي. انا ما عنديش مانع، بس انت كمان استقيلي من المؤسسة. لا، أنا دخلت المؤسسة دي علشان أستغل نفوذها لمصالحي. ها، اتفقنا؟ اتفقنا. وانت ازاي تسيبه يبيع عربية خطيرة زي دي بالثمن ده؟ ده أقل من قيمتها بكتير. انت اللي فرضتيه عليا وسلبتي مني كل اختصاصاتي علشان ترضيه. ايه يا عادل، مش جوزي؟ خلاص، اتحملي بقى الخسارة وخليه يبيع العربيات بسعر التراب. هو فين ذكائك يا أخي؟ ليه ما حاولتش تمنعه بطريقة غير مباشرة من بيع العربيات من أقل من سعرها؟ هو أنا بشوفه إلا إذا مر على المعرض علشان يعمل كارثة. على فكرة، جوزك الأولاني هنا
مر عليا امبارح وسألني عنك. عاوز ايه ده كمان؟ ميت في دباديبك ومستعد يقلع عين وترجعي له. ده بعده. بالمناسبة أنا حزين جدا لأنك ما بتعرفيش إزاي تختاري أزواجك. خلاص لما اتطلق من بهجت ابقى جوزني سيادتك. طب يا ريت، ده أنا بحلم باليوم. ايه ده بقى؟ ايه انت عندك عريس ليا ونفسك تجوزهولي؟ أيوة. ومين هو بقى العريس؟ أنا. والله. طب عارف لولا ان في زباين في المعرض انا كنت مسحت بيك بلاط المعرض بلاطه. انا اتجوزك انت؟ ده انت بتشتغل خدام عندي. اوعى كده من وشي، اوعى. ايه ده؟ انت بتحضر شنطة هدومك ورايح على فين؟ هسافر ايطاليا اريح اعصابي شوية. انت لسه زعلان من شهد؟ عاوزاها تمسح بيا البلاط وتهني وتجرح كرامتي عشان حتة عربية بعتها اقل من سعرها ب10,000 جنيه، وبعدين اللي اشتراها ده صاحبي لازم اجامله. وشهد تعرف انك مسافر؟ لا ما تعرفش. طيب استنى لما تيجي من الشغل وقول لها. ما ينفعش، انا مرتبط بميعاد طيارة. من كده ان بهجت في ايطاليا؟ ده اللي اعرفه. طيب المجني عليها لما جت تروح شقتها التمليك اللي على البحر قالت لك هي رايحه ليه؟ اخر كلام كان بيني وبينها لما قلت لها ان بهجت زعلان منها وخد شنطه هدومه وسافر ايطاليا. ولولا بواب العماره اللي فيها شقتها التمليك اتصل بيا وقال لي على الخبر المشؤوم ما كنتش عرفت انها راحت شقتها. طيب عندك اقوال تحب تقوليها؟ لا يا سياده الوكيل. وقعي على اقوالك. يا سيادة المقدم أنا مالي دخل من الأساس بموضوع قتلها. عادل قال إنك عديت على المعرض قبل الحادثة بيومين وسألته عن شهد. بطمن عليها لا أكثر ولا أقل. كنت تعرف إن شهد في شقتها التمليك ليلة الحادث؟ يا ابن الحلال أنا ما أدري عنها شيء ومالي دخل بالموضوع. طب وقع على أقوالك. معقول الكلام ده يا سيادة المقدم؟ أنا قاتل شهد؟ أنا قلت لك قتلتها؟ أنا بسألك. قلت لإبراهيم الموظف معاك في المعرض إنك هتاخد حقك منها وترد اعتبارك بعد ما جرحت كرامتك. قلت أيوة بس ما قتلتهاش. وكنت ناوي تاخد حقك منها إزاي؟ بالذوق كنت هقنعها إنها غلطت في حقي ولازم تعتذر لي. طيب وقع على أقوالك. كلامك يا سيادة المقدم معناه إننا نستبعد حسن باموسة وعادل مدير المعرض ونركز كل اهتمامنا على بهجت. وده اللي لازم يحصل، خصوص خبير البصمات أكد إن البصمات اللي رفعها من الشقة هي بصمات بهجت. لا ده مش دليل، لأن بهجت كان بيتردد على الشقة كتير في وجود المجني عليها أو لوحده، ويمكن يكون فات على الشقة يوم الحادث. يبقى لازم يتم القبض على بهجت ونستجوبه. تعرف لو تحت إيدي أدلة تدين بهجت بالقتل كنت كلفت الانتربول يقبض عليه في إيطاليا ويرحله لمصر. يعني لازم نستنى وصوله. والله ما فيش قدامنا غير كده. احكي لسيادتك اللي حصل وبالتفصيل. انا لما خدت شنطة هدومي وقلت لوالدتها مسافر ومرتبط بميعاد طيارة، في الوقت ده كنت اخدت التأشيرة لكن ما حجزتش تذكرة الطيارة لاني كنت ناوي أعيش 2-3 في شقة شهد وأعرف رد فعل سفري المفاجئ عليها. بالليل باب الشقة اتفتح ودخلت شهد. ايه بتلعب بأعصابي؟ مش قلت انك مسافر؟ لو اقتنعت اني مسافر ما كنتيش جيتي هنا. جاية ليه؟ لاني عارفة انك ما سافرتش وهتيجي على هنا. عارف ليه ما سافرتش؟ لانك ما تجرؤش تتحرك خطوة واحدة بدون اذني. ده طبعا لاني بحبك. لا، هو لانك عارف اني لو غضبت عليك هطردك للشارع وهتدور تشحت لقمتك. شاهد لازم احرق دمك زي ما حرقت دمي. انا اتهان؟ انا اعاتبك على بيع العربية بخسارة تقولي ان انا من غيرك ولا حاجة، ولولا انك اتجوزتني كان زماني كل يوم مع واحد شكل. انت اللي استفزتيني
قلت لي انك شارياني بفلوسك ومن حقك تتحكمي فيا زي ما انت عاوزه. وهفضل اتحكم فيك وامسح بيك البلاط كمان لو حاولت تجرح كرامتي او تهيني بعد كده. ولعلمك انا اللي خليتهم يطردوك من المؤسسه مش امل مراتك، علشان تبقى عبد عندي، ومن هنا ورايح كلمتي هي اللي هتتسمع وهتتنفذ وانت اخر واحد يتكلم. قبل ما تنهي كلامها كنت جريت على المطبخ وسحبت السكينه وفضلت اضرب فيها لحد ما اغمى عليا، ولما فقت هربت سافرت على ايطاليا. والسكينة فين؟ رميتها في البحر. وهكذا يا حضرات المستشارين انتقمت الحسناء من الطاووس لكل من سبقها ووقع في براثنه، فرد لها الطاووس الصاع صاعين وقتلها انتقاما لكرامته التي أهدرتها بسخريتها منه وتحقيره. وانتهت التحقيقات باعتراف المتهم بقتله المجني عليها بسكين اختلسه من مطبخ شقتها، وقتلها عمدا بدافع من الغضب الأعمى الذي لم يمهله لحظات ليتراجع عن جريمته ويحتكم إلى عقله. وقد أيد هذا الاعتراف أقوال حارس العمارة التي تمتلك فيها المجني عليها الشقة التي شهدت قتلها. ولكل ما تقدم تطلب النيابة تطبيق مواد الاتهام على المتهم بهجت فايز بهجت، والأمر مفوض لعدالتكم. رفعت الجلسة. الحكم: بعد الاطلاع على مواد الاتهام وسماع مرافعة النيابة والدفاع والمداولة قانونا، حكمت المحكمة حضوريا بمعاقبة المتهم بهجت فايز بهجت بالأشغال الشاقة المؤقتة لمدة 15 عاما نظير ما نسب إليه. رفعت الجلسة. بسم الله. فتحت الجلسة. القضية الأولى جاهزة يا سيادة الرئيس، وجلسة اليوم مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل. سيد الرئيس، حضرات السادة المستشارين، كلنا نعلم أن القوانين تسن وتشرع من أجل مجتمع حضاري يمارس أفراده حياتهم وشؤونهم وحرياتهم في أطر العدالة، وهذا يعني أن من يتخذ من القانون عدوا لابد أن نضربه على يده بيد من حديد ليكون عبرة لغيره من غير الأسوياء. وأوراق التحقيق في هذه القضية تؤكد لعدالتكم ما استهلت النيابة به في المرافعة، وذلك على النحو التالي. واحدة بس اللي تتكلم علشان أفهم فيه إيه بالظبط. اتكلمي انت يا نين. ابني يا بيه، ابني بقاله يومين ما رجعش بيته وخايفين الله لا يقدر يكون حصل حاجة. ابنك ده بيشتغل ايه؟ محصل نقدية في شركة توزيع أغذية. اسمه ايه؟ سعيد محمود فوال يا بيه. والشركة اللي بيشتغل فيها اسمها ايه؟ شركة السريع لتوزيع الأغذية. ده صاحب الشركة دي لسه مقدم بلاغ ضد سعيد وبيتهمه بتبديد 100,000 جنيه وكمان العربية اللي بيلف بيها على زباين الشركة. مين ده؟ ده ابني أشرف منه مفيش. ازاي الراجل ده يتهمه بحاجات زي كده؟ ما هو معذور يا نينا، مش سعيد بقاله يومين محدش عارف له طريق جرة. خلاص اتفضلوا دلوقتي على أمين الشرطة في المكتب اللي جنبي علشان يعمل لكم محضر بغياب سعيد. أنا مش فاهم انتوا قالقين نفسكم كده ليه على سعيد يعني؟ بقاله يومين غايب عن بيته وما نقلقش. انا مش فاهمه انت جبلتك ايه يا سعد؟ ما بتفهمش، ما بتحسش على دمك يا ابني؟ يا اما لغايه حجته معاه. لا ده انت المخدرات خلاص لحست عقلك. وانت ما فيش حاجه على لسانك غير المخدرات. ده عمره ما عملها وغاب ساعه واحده عن بيته. انتوا مش عملتوا محضر؟ خلاص البوليس هيدور عليه، هيجيبه من تحت تقطيع الارض كمان. ما حدش هيدور عليه غيرك يا سعد. ادور عليه فين بس يا اما؟ ده بيلف على زباين شركته من اسكندريه لحد طنطا وما يعرفلهمش ايوه طريق. روح الشركه وهم يدلوك على عناوينهم كلهم. هو انا ناقص هدة حيلي؟ يا سعد ده اخوك يا ابني. طب فوت على اصحابه.
وخصوصا اللي كان بيقعد معاهم على القهوة. يمكن حد فيهم يعرف عنه حاجة ويدلنا على طريقه. صحابه دول ما اعرفش فيهم حد غير واحد بس اسمه مختار. بيشتغل مع اخوك في الشركة؟ لا يا نينا، ده كان امين شرطة وفصلوه لان اخلاقه مش حلوة وكان بياخد رشاوي. وايه اللي لم سعيد على الاشكال دي يا ربي؟ القهوة يا نينا. الله، انت مستني ايه؟ ما تهز طولك كده وروح للي اسمه مختار واسأله عن اخوك. ما تفز يا سعد، ما تحرقش دمي اكتر من كده. حاضر يا أم حاضر. ولا اعرف عنه حاجه. امال مين اللي يعرف يعني؟ جرى يا سعد، هو انا كنت ولي امر ولا ايه؟ ايه بس صاحب الروح بالروح، واكيد بيقول لك على كل اسراره. وده معناه ان انا اعرف هو فين دلوقتي؟ طب دلني على حد يعرف طريقه. عندك ايه القهوه اهي، وكل اللي قاعدين فيها حبايبه، اسالهم يمكن حد يعرف عنه حاجه. سالتهم قبل انت ما تيجي، القهوه كلها قالت لي محدش يعرف عنه حاجه ولا هيدلك عليه الا مختار. الله يقطع مختار، واليوم اللي اتولد فيه مختار. يا عم حل عني يا عم، هو انا ناقصك؟ الله الله الله، انت بتزقني كده ليه يا مختار؟ اعمل لك ايه؟ ما انت راكب نافوخك ومصمم تحرق دمي. قوم يا عم، روح دكانك شوف لك حته خشب انشرها. ما تقوم بقى. الله، لا مش قايل. خلاص خليك انت قاعد، انا سايب لك القهوه اشبع بيها. حاجه تاني انا مش ههدى لما اعرف الفلوس دي جايبها منين. ما قلت لك حسنه، هي سيره ولا يعني ايه حسن؟ يعني رزق وجاني لحد عندي، اقول له لا؟ مختار، في ايه تاني يا سميه؟ قتلت قتيل ولا سرقت سرقه؟ لا قتلت ولا سرقت، دول اتعاب. اتعاب؟ كل الفلوس دي اتعاب؟ تاجر مخدرات كان هيتقبض عليه وانا لفت نظره ونجيته منها. ومش خايف يا مختار؟ ده البوليس لو عرف تروح فيها. ما تحصلش ولا يمكن تحصل. ده انا من قبل ما بقى امين شرطه ولحد ما فصلوني من الخدمه لسوء السلوك وانا دارس القانون وفاهم اصله وفصله. يعني ايه؟ يعني انا والقانون ما بنحبش بعض لله في لله، وان جاني كده اجيله كده وسلم لي بقى على القانون. انا عارفه ايه بس اللي رماني في سكتك ووقعني في حبك؟ قلبك يا سميه. اصل القلب ده محدش له حكم عليه، لو حب يحب بجد ولو كره يكره برضه بجد. يعني انت بتحبني صحيح؟ لو مش بحبك يا بنت الناس كنت نفختك وطيرتك من وشي. وبصراحة انا لا حبيت ولا هحب غيرك يا سمسم. خلاص يبقى نتجوز. هتكرهيني واكرهك يا سمسم. ازاي بس يا مختار؟ ده الجواز هو اللي بيلم القلوب على بعضها ويخليها قلب واحد بس. بصراحة انا مأجل الجواز لأجل غير مسمى. ليه؟ ناقصنا ايه يا مختار؟ الشقة وشقتي جاهزة من مجاميعه، الرقص وبطلته عشان خاطرك، والفلوس جيبك دايما عمران. انتي شايفة كده، انما انا لا. مش فاهمة. لازم اكون نفسي يا سمية واقف على رجلي. الجيب العمران ده مش كفاية، لازم يبقى عندي فلوس كتير واعمل المشروع اللي هو وابقى بيه. لا بيه، ابقى باشا. احلم على قدك يا مختار، ده انت لا شغلة ولا مشغلة وعايش على قفا الناس، تخطف من ده وتنصب على ده. وهفضل كده لحد ما اهبر الهبرة الكبيرة وكن. ابقى قابلني بكرة تشوفي يا حلوة. امسكي اعصابك امال يا نينا، خليني افهم ايه الحكايه. لقيته فين يا حضرة الظابط؟ جثته ظهرت النهارده بس في بحر كفر الزيات. والعربيه ملهاش اثر لكن بندور عليها. وعرفتوا مين اللي قتله؟ القاتل هنوصل له بس المهم دلوقتي تروحوا المشرحه تتعرفوا على الجثه وبعدها نقوم بالاجراءات اللازمه. اتفضلوا معايا. مش هنوصل للقاتل يا سيادة الرائد إلا إذا وضعنا في اعتبارنا في المقام الأول وظيفة المجني عليه. أنا عارف يا فندم وظيفته كمحصن نقدية من عملاء شركته يخليه دايما عرضة للمخاطر. والمخاطر دي طبعا مصادرها متعددة، قاطع طريق مثلا أو حد من معارفه على علم بقيمة المبالغ اللي بيحصلها ولما اتعذر خلص عليه وخد الفلوس اللي كانت معاه، لأنه من الثابت إن الفلوس والعربية اختفوا. للأسف التحريات الأولية أثبتت إن مفيش شبهة في حد من معارفه أو قرايبه، وده معناه إنه تعرض للسرقة بالإكراه واقترنت بقتل. لو سلمنا بالتحريات الأولية دي يبقى لازم نعرف إن القاتل كان على علم بحيازة المبالغ الكبيرة دي وقت الحادث، ومعلومة زي دي إما عرفها لأنه قريب جدا من المجني عليه أو في شريك على صلة وثيقة بالمجني عليه وهو اللي وصل له المعلومة دي. ومكان الحادث المجني عليه اتقتل في كفر الزيات.
العثور على جثة المجني عليه في بحر كفر الزيات مش دليل أبدا على إنه مكان الحادث. سيادتك تقصد إن جريمة القتل تمت في مكان تاني وإن الجاني اتخلص من الجثة في بحر كفر الزيات؟ هي ظهرت في كفر الزيات، لكن يمكن يكون الجاني اتخلص منها في أي رياح. مش هنقدر نحدد المكان اللي وقعت فيه الجريمة إلا لما يوصلنا تقرير الطبيب الشرعي ونعرف منه الوفاة تمت امتى بالظبط. معنى كده اننا ما نتخذش اي اجراء الا لما يوصل التقرير؟ لا طبعا مش هنتوقف. التحريات لازم تستمر وبشكل دقيق، ولازم تشمل كل العملاء اللي كان بيحصل منهم القضية وكمان معارفه وقرايبه. طيب انا هرجع استجوب مرات المجني عليه، يمكن اوصل عن طريقها للقاتل. هو أنا لو أعرف اللي قتل سعيد كنت هسكت يا بيه؟ يعني جوزك ما كانش له أعداء؟ لا. ما حصلتش خناقة بينه وبين أي حد قبل حكاية القتل دي؟ لا، هو قبلها بجمعة كده اتخانق مع أخوه سعد. وكان إيه سبب الخناقة؟ غور من وش السعاد يا سعد. ده عمرك ما تقف جنبي أبدا. أنا عمري ما وقفت جنبك. ده أنا لولايا عليك كان زمانك بتشحت. طب دي آخر مرة. أنت فاكرني بنك ولا بقبض مرتبي بالالافات؟ يعني مد ايدي للغريب واقول له اديني اسدد وصل الامانه قبل ما ترمي في السجن؟ وهي دي اول مره تاخد فلوس من الناس وتكتب وصل امانه على نفسك؟ اول اخر خلينا في المهم. هو انت تاخد فلوس الناس تتخدر بيها وانا اسدد؟ مين قال لك بس ان انا بتنايل على عيني يا عم؟ ما انا بطلته من زمان. الكلام ده تقوله لحد غير. خلاص بقى خلاص، قلت لك اخر مره. لا اول ولا اخر، ومش هتطول مني جنيه واحد. الشاي. قولي له اديني 5000 جنيه مهره لا ترمي في السجن. ما انا قلت له سابق لما خدت ال 3000 جنيه عشان تشتري خشب تشتغل فيه وما سددتهمش. هسددهم واسدد الخمسه دول كمان باذن الله. اقول لك ايه، ما تدخلنيش بينك وبين اخوك يا سعد، انتوا احرار مع بعض. سيبينا دلوقتي يا مهر. ما تركبش دماغك يا سعيد، انا في دقيقه. مطرح ما تحط دماغك حط رجليك. ده اخر كلام عندك؟ غور من وش يا سعد بقول لك. الله واذا ما مشيتش هتعمل ايه يعني؟ هضربك وارميك بره البيت. عيب كده يا سعيد، ده احنا اخوات. انت هتغور من وش ولا لا؟ خلاص اديني ماشي اهو. دي كانت أول خناقة بينهم، التانية بقى حصلت في الشارع وقدام البيت. وإمتى الخناقة دي حصلت؟ كانت آخر مرة أشوف فيها سعيد بعينيا. يعني إمتى بالظبط؟ في اليوم اللي خرج فيه سعيد من البيت لآخر مرة. شفتي الخناقة بعينيكي؟ شفتها يا بيه، كنت لسه هفطر بعد سعيد ما فطر، سمعت صريخهم في الشارع، جريت على الشباك لقيت سعيد بيضرب سعد باللوكمية في وشه. ضربني باللوكمية في وشه يا سعيد؟ طب وشرف أمي لا دفعك الدم. امشي غور من وش بقى، زعدلك قدام الناس. لو راجل مد ايدك عليا تاني وشوف اللي هيحصل لك. تقدر تشتغل وش بقى يا سعد؟ الله. وبعدين الناس اتلمت وخلصوهم من بعض وكل واحد راح لحاله. من بعدها سعيد مرجعش. تفتكري ان سعد هو اللي قتل جوزك؟ قلبي بيقول لي هو، بس خايفه اكون ظلماه. هو سعد كان يعرف جوزك بياخد كام مرتب وكام عموله على التحصيل؟ هو سعد بس يا بيه اللي كان يعرف. الله يرحمه كان دايما يحب يتباهى ويجيب سيرة الفلوس اللي بيكسبها والفلوس اللي بيحصلها من الزباين. جوزك كان له أصحاب طبعا؟ كتير يا حضرة الضابط، وكان له شلة مخصوصة بيقعد معهم في القهوة. أكيد كان في واحد منهم قريب منه قوي. مين هو؟ مختار. تعرفي مكانه؟ ملوش مكان غير القهوة. طيب يا مهر، امضي على أقوالك وتفضلي انت. الله، هو أنا مقبوض عليا ولا إيه يا باشا؟ لا ده أنت وحشتني فقلت أشرب معاك فنجان قهوة. حلوة دي، لسه فاكرني يا باشا؟ هو أنت هتتنسى يا مختار باشا؟ ما خلاص يا باشا، عقلت وبطلت شقاوة. بتشتغل ايه دلوقتي؟ بعد ما فصلت من البوليس اتلطمت وبقيت كل يومين في شغلانة، بس بإذن الله وعقبال سعادتك كده مسافر الخليج، واحد صاحبي وجايب لي عقد عمل. سمعت طبعا عن سعيد فوال صاحبك اللي اتقتل. أنا دخلي ايه في المشوار ده؟ لا أبدا، ده أنا عاوز أعرف منك شوية معلومات عنه على اعتبار أنه كان صاحبك. اللي أعرفه أنا تعرفه انت يا باشا من تحرياتك. التحريات اللي عملناها ما قدرتش توصلنا للقاتل، وعاوزك تتعاون معانا في المشوار ده. انا عناية ليك يا باشا، أأمرني وانا انفذ. اخر مرة شفت فيها سعيد كانت امتى؟
كانت من مدة كده، قول أسبوع 10 أيام. كنا في القهوة وكان عاوزني في شغلانة كده، بس أنا اعتذرت له عنها وقلت له إن ربنا هداني وبعدت عن المشاكل نهائي. ليه؟ كان عاوز منك ايه بالظبط؟ كان عاوزني اروح معاه دمنهور لواحد خد بضاعة من شركة سعيد ب50,000 جنيه ومش عاوز يسدد. كان عاوزني اغصبه يدفع المبلغ. تغصبه ازاي يعني؟ كان عاوزني البس امين شرطة واروح له في عربية شرطة وهته وارعبه واخليه يطلع 50,000 جنيه ويديهم لسعيد، بس ما حصلش. ولو كنت عملت كده كنت هتستفيد ايه بقى؟ 5,000 جنيه. بس لا، انا قلت له لو ادتني 50,000 مش هعملها. انا ما صدقت ربنا هداني وبطلت شاوة. المجني عليه كان بيقول لك على خط سير ولما يروح يحصل نقدية من الزباين؟ ده كان بيقول لي ويقول للي يعرفه واللي ما يعرفوش. سعيد الله يرحمه كان يحب قوي يعمل لنفسه منظر وهي جت على دماغه. كان بيحكي لك على الخناقات اللي بينه وبين اخوه سعد؟ على فكرة يا باشا، مش بعيد اخوه يكون هو اللي قتله، ولو قبضته عليه وتقلته عليه العيار شوية هيقر ويعترف. ليه؟ في دليل ضده؟ لا دليل لا، لكن اللي اعرفه انا انه بيتعاطى مخدرات ومفلس على طول، ودايما كان رامي حمله على سعيد الله يرحمه. من الاخر كان طمعان فيه وحطه في دماغه. اقبض عليه بس يا باشا وهو هيعترف. ماشي يا مختار، هنقبض عليه. يا بيه انا بريء يا بيه، انا مش هصدقك الا اذا قدمت لي دليل براءتك. وده اجيبه منين يا بيه؟ سالتك كنت فين وقت الحادث، قلت لي كنت قاعد على الكورنيش لحد الفجر، وده كلام من غير دليل. سألتك مين اللي ممكن يقتل أخوك، قلت لي معرفش. خلاص يا سيادة الوكيل، افتكرت إيه بقى؟ اليوم اللي اتقتل فيه أخويا كان معاه مختار. مش فاهم. ناس قالوا لي إنهم شافوا مختار لابس أمين شرطة وراكب العربية مع سعيد يوم الحادث. يوم الحادث يا بيه. والناس اللي شافوه دول تعرفهم؟ أعرفهم يا بيه وأدلك عليهم واحد. يبقى اتفقنا. مفيش واحد اعترف انه شاف مختار لابس امين شرطه وركب العربيه مع سعيد يوم الحادث. امال سعد جاب الكلام ده منين؟ والكلام اللي قاله سعيد لمختار بخصوص زبون دمنهور اللي مش عايز يسدد 50,000 جنيه، الكلام ده وصل سعد ازاي؟ مين اللي بلغوله؟ سعد انكر ان حد بلغه بالمعلومه دي. سيبك بقى دلوقتي من سعد ومختار وتعالى نرجع لتقرير الطبيب الشرعي. ساعة الوفاة كانت ما بين 1 بعد نص الليل و2 صباحا، وده التوقيت اللي المجني عليه ممكن يرجع فيه اسكندرية بعد ما يخلص شغله. الوفاة حدثت نتيجة طلق ناري في الجمجمة، والوفاة كانت قبل إلقاء الجثة في بحر كفر الزيات. لاحظ كمان سيادتك ان المسدس عيار 9 مللي وده مؤكد سلاح ميري. هي دي النقطة اللي عاوز اوصل لها في كلامي معاك، سلاح ميري. والسلاح الميري ده مختار ممكن يحصل عليه، لكن سعد لا. بس انا فتشت مسكن مختار ما لقيتش حاجة. اللي زي مختار ده له اكتر من مكان ممكن يقيم فيه او يبات فيه، وده يستلزم ان احنا نحدد الاماكن دي وبتحديدها نفتشها. كده يبقى القاتل مختار، وكده يبقى الشهود اللي انكروا انهم شافوا مختار راكب عربية سعيد بلبس امين شرطة كدابين، وسعد طلع صادق. خلاص نقبض على مختار. انا اللي يهمني الفلوس والمسدس اللي مع مختار اولا، وده معناه انك هتتعب شوية يا سيادة الرائد لحد ما تحدد مكانهم عن طريق المراقبة الشديدة جدا لمختار. يا فندم ده واجبي ولازم اعمله. يتبقى سعد. ما خلاص يا فندم، سعد كده بره دايرة الاتهام، لكن داخل دايرة الشك والاحتمال. طب وايه المطلوب بالظبط بالنسبة لسعد؟ تشديد المراقبة عليه ورصد كل خطواته. لازم الخيوط كلها تبقى في ايدينا لحد ما نوصل للقاتل، وهنوصل له بإذن الله. لا يا بيه لا، الله يخليك ما تظنش فيا ظن وحش، انا بريئه. الفلوس دي فلوس مين؟ فلوس مختار والله. والمسدس؟ مسدس مختار والله. شايلهم في شقتك ليه؟ اتحايلت عليه وبست ايده ياخدهم من هنا، قال لي ما تخافيش انا 100 الفلوس فلوسي وحلالي، والمسدس شاريه بعرقي ومعاه رخصه. طب اتفضلي معانا يا سمية. على فين يا بيه؟ حالا هتعرفي. يا سيادة الوكيل، انتوا لقيتوا الفلوس والمسدس فين؟ في بيت انا ولا في بيت الست دي؟ لا في بيتها. خلاص تبقى الحاجات دي ما تلزمنيش وتلزمها هي، واسألوها بقى جابتهم منين. نعم انت عاوز تلبسني تهمة ولا ايه؟ لا يا بيه ما تصدقهوش، الفلوس والمسدس بتوعه
ولولا خدعني وغشني بحبه ما كنتش فتحت له بيتي وشالهم فيه. هو انا اعرفك من اساسه عشان تفتحي لي بيتك يا ست انت؟ ها خلصتوا كلام ولا لسه؟ انا يا بيه خلصت. انا بريئه يا بيه بريئه. اغفل المحضر عقب اثبات ما تقدم، وقررنا حبس كل من مختار عبد المجيد وسمية حسين 4 أيام على ذمة التحقيق. ايه ده؟ الفلوس والمسدس دول لقيتيهم فين؟ فوق الصندارة يا بيه. طلعت في دماغي انضف الصندارة النهارده ولقيتهم. سعد فين؟ سعد طفشان من البيت بقاله جمعة ما عرفلوش طريق. وايه اللي خلاكي تيجي القسم تبلغينا؟ من يوم ما انقتل المرحوم وانا قلبي بيقول لي ان اخوه هو اللي قتله، ولما لقيت الحاجات مخفية في الصندارة صدقت قلبي. ما هو ايه اللي هيجيب الحاجات دي بيتي ويدخلها بيتي ويخفيهم في الصندارة؟ ده ما فيش غيري انا وسعد اللي عايشين هنا. طب اتفضلي احكي لي بقى سعد وبالتفصيل ازاي قتلت اخوك، والمسدس ده جبته منين؟ المسدس ده مسدس سعيد، كان دايما شايله معاه عشان بيرجع بالليل. وسعيد كان جايبه منين؟ ده سلاح ميري. مختار كان شاريهوله بمعرفته، بس بكام معرفش. بس تعرف القتل تم ازاي؟ خط سير سعيد يا باشا من اسكندريه لحد طنطا كنت اعرفه وبالتفصيل، اصل كنت سافرت معاه الارياف دي كذا مره عشان اونسه، ومره اقول له زهقان خدني معاك. المهم خلينا في المهم. سعيد لما ضربني قدام بيته عشان الفلوس اللي طلبتها منه ورفض يديها لي، انا بصراحه ساعتها صممت اقتله واخد فلوسه اسدد بيها ديوني ودفعه عمره ثمن البنيه اللي ضربها لي في وشي. ضربني قدام الناس. ما انا ما ضربش يا بيه، انا برضو عندي كرامه. انا عاوز اعرف قتلته ازاي. لقاني قدامه فجاه في كفر الزيات. قلت له كويس، كنت في مشوار نرجع سوا اسكندريه، كان معايا علبتين عصير، اديته واحده فيها مخدر شربها، راح في النوم. سوقت العربيه لحد مكان هص وخلصت عليه بمسدسه وخدت فلوسه العربيه بعد ما رميته في رياح قرب المكان ورجعت على اسكندريه. سبت العربيه قرب اسكندريه. ده كل اللي حصل دي. هكذا يا حضرات المستشارين اكتملت فصول واقعة القتل باعتراف المتهم اعترافا تفصيليا، وأيد هذا الاعتراف كل الأدلة التي احتوتها الأوراق بما فيها شهادة الشهود. لكل ذلك تطالب النيابة بتوقيع أقصى عقوبة على المتهم، والأمر مفوض لعدالته. الحكم آخر الجلسة. الحكم بعد الاطلاع على مواد الاتهام وسماع مرافعة النيابة والدفاع وشهادة الشهود، وبعد المداولة قانونا واستطلاع رأي فضيلة المفتي، حكمت المحكمة حضوريا بمعاقبة المتهم سعد محمود فوال بالإعدام شنقا نظير ما نسب إليه. رفعت الجلسة.